ألف مبروك. يا حبيبة قلبي، يبارك فيك. أول شيء خلينا نقول للناس شو صار. اليوم أنت أخذت جائزة جينيس عن أصغر فنان بيحتل قائمة بيلبورد عربية 100 فنان أو قائمة ال Hot 100. فهيك خبرني اليوم عن شعورك. انه انت بتعرفي كتير منيح قديش كان عندي هدف في يوم من الايام اني اكون number 1 على بيلبورد، ولما قلت لكم قبل ما اكون number 1 وبعدها صرت، بس ما تخيلت ابعاد الموضوع اني حكون اول، انه الاول على بيلبورد، فاكسر رقم قياسي عالمي واخذ انه جينيس، احلام العصر هي. ف ما بعرف قديش شعور حلو، بس انه حب وحنان. هي أول مرة بشوفك هيك هالقد يعني مأثر ومبسوط. فكمان بدي أقول شغلة، إنه أنت اليوم أول فنان سوري كمان بياخد هيدا الجائزة، فبعتقد كمان هذا الشيء بيعني لك بعد أكتر. بتعرفي كل لأنه قد ايه صار لي بآخر فترة عم أطمح إن ولو بأي طريقة يكون اسم العالمية موجود حد اسمي، فكتر خير الله الأمر عم يمشي منيح. إذا أنا عم أقول إنه عبالي أكون بهذا المحل، فبلشنا نحن بأول الطريق يمكن، فلهيك الشعور كتير غالي على قلبي، وبالأخص إنه أول شاب سوري بتاريخ سوريا بيكسر رقم قياسي عالمي. كمان هذا الشيء حيخليني أحس بشعور كتير لطيف اتجاه بلدي وجيلي والناس اللي هن أصلا داعميني. فبحس إنه هي الجائزة إلها مش أفضل أغنية لهي السنة مثلا، فهمتيني شو قصدي؟ هي علاقة بكل جمهوري، هي لها علاقة لكل الناس اللي بيحبوني ومتابعيني وحتى بلدي، فلهيك الشعور تبعها غالي علي شوي.